السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى عملنا كيكة جميلة وخطيرة وتقديمها كده حلو قوي، والناس هتفتكر ان انتي عملتي حاجة خرافية، وهي حاجة بسيطة جدا وتقديمها هيبقى شيك قوي معاكي لو عندك ضيوف او اي حاجة، او تعمليها لولادك. بس مقاديرها بسيطة وسهلة. بس قبل ما نبدأ في أي حاجة يلا بينا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متنسيش تحطي لي لايك واشتراك في القناة وكومنت حلو منك كده، عشان نشوف الوصفة الجميلة بتاعتنا دي عملناها ازاي ومقاديرها ايه وطريقتها البسيطة السهلة دي، وهتعجبك ان شاء الله. بس حطي لي كومنت كده عشان يشجعني، وشيري لي الفيديو على قد ما تقدري عشان القناة بتاعتنا تكبر. عندنا بقى المقادير ان شاء الله كده. عندنا 5 بيضات، 2 كوبايتين الا ربع من السكر، طبعا فانيليا، ربع كوباية من الحليب، اسفة كوباية وربع من الحليب، وكوباية الا ربع زيت، وكوبايتين ونص دقيق، ومعلقة ونص كبار من بيكنج باودر، واربع معالق كبيرة من الكاكاو، ورشة ملح طبعا. تعالوا بقى اول حاجة هنشتغل في الخلاط، يعني حاجة بسيطة خالص. جبت الخلاط بتاعي، حطيت اول حاجة فيه البيض، وهحط طبعا الفانيليا على البيض عشان ما يبقاش فيه ريحة اي زفارة، فانيليا سايدة او بودرة اللي موجود عندك. وهنحط السكر اللي هي كوبايتين الا ربع سكر، وهنحط كمان الحليب اللي هي كوباية وربع حليب. وكل المقادير دي انا هكتبها لك في صندوق الوصف لو انت عايزة تشوفيها. وكمان هنحط الزيت اللي هي كوباية الا ربع من الزيت. وهنضرب بقى كل الخليط دوت بتاعنا كده سايل في الخلاط لحد ما يعلى كده ويبقى فوم معانا. وبعد كده هنحضر بقى الخليط الجاف اللي هي الدقيق بقى والكاكاو. بس نضرب الخليط ده كويس، احنا ضربناه بقى كويس قوي في الخلاط. جبت هنا الدقيق، حطيت عليه البيكنج باودر ورشة الملح، ما تنسيش رشة الملح. وهحط كمان الكاكاو، بس طبعا هننخله عشان ما يبقاش فيه اي تكتلات. والدقيق كمان انا نخلاه، يفضل تنخلي الحاجات الجافة دي عشان يبقى الكيكة كده ناعمة معاكي من جوه، ما فيهاش اي تكتلات من الدقيق او الكاكاو. هعديهم بس تقليبة كده عشان كل المكونات تدخل في بعض قبل ما احط المكونات السائلة بتاعتي. انا هنا بس غيرت الطبق عشان حسيت انه صغير. وهحط بقى الخليط السائل كله كده على الخليط الجاف، وهبتدي بقى بمضرب سلك او بمعلقة، مفيش مشكلة ان انتي تخلطي كده الخليط الكيك بقى بتاعك عشان الدقيق يدخل كده في الخليط كويس، وتبقى كده قوامها ناعم وكريمي كده معاكي. وطبعا قبل ما اكون شغاله في الكيك شغلت الفرن عشان يسخن معايا، عشان عقبال ما انا اخلص الكيك يكون هو وصل لدرجه الحراره المناسبه عشان يستوي الكيك معاكي بسهوله. هنا بقى زي ما انتم شايفين كده ده قوام الكيك بتاعي. انا هنا هقسم الكيك على صينيتين قد بعض نفس الحجم يعني. دهنتهم بس عندي كده قلبين من البايركس، دهنتهم بالسمنه وعفرتهم كده بالدقيق عشان مفيش حاجه تلزق فيهم، او تحطي ورقه من الزبده. وهقسم بقى الخليط بتاعي لنصين، النص في الصينيه دي والنص في الصينيه دي. بس كده هحط بقى على الفرن. طبعا الفرن سخن، لازم تحطي الكيك على فرن ساخن درجة حرارة 180. هيقعد معاكي 25 دقيقة تقريبا، من 25 لنص ساعة. هنا بقى بعد ما طلع من الفرن اختبرته طبعا بالخلة عشان اتأكد ان هو استوى. طلعته ونشوف بعد كده هنعمل ايه. هسيبه بقى يبرد خالص قبل ما اشتغل فيه. هنا بعد ما برد بقى عندي نص كوباية من المية، عليها معلقة ونص كبيرة من السكر، ومعلقة كبيرة من النسكافيه. هدوبهم كده مع بعض الاول، وبعد كده هسقي بيهم الكيك، واسيبه بقى يتشرب الطبقة دي كده عقبال ما اعمل طبقة الكريمة بتاعتي. دي صينية واحدة وسبت الصينية التانية زي ما هي كده. هنشوف بقى هنعمل فيها ايه. هنفتتها بقى خالص بالشوكة كده او بايدك، هنفتتها خالص.
طبعا بيكونوا سيبناهم يبردوا خالص عشان تتفتت معاكي بسهولة. عندي بقى هنا يا تحطي نوتيلا، يا تحطي كراميل، يا تحطي مربى، يا تحطي عسل، اي حاجة انتي حابة تحطيها، بس عشان تمسكلك كده الخليط معاكي. انا حطيت هنا 3 معالق، ولو احتاجت معاكي تاني تقدري تزودي معلقة في معلقة كده لحد ما تحسي القوام كده تعمل لك عجينة كده متماسكة، لما تيجي تشكليها بايدك كده تتماسك كويس. هنقلبهم بقى كده زي ما انتم شايفين انا قلبتها. همسك بس حبة كده، لو اتجمعوا كده معايا يبقى خلاص كده هي استكفت، ما احط لهاش حاجة تاني. وهنبتدي بقى نشكلها. عندي هنا يا اما تشكليها بالمعلقة كده الصغيرة دي بتاعت المعالق المعيارية، يا اما تشكليها كور بايدك. بس طبعا المعالق المعيارية دي بتعمل لك شكل متساوي كده، كل الكور بيبقى شكل واحد وحجم واحد. دي المعلقة الكبيرة مش المعلقة الصغيرة، تقدري تعملي بالمعلقة الصغيرة. لو ما عندكيش المعلقة دي تقدري تكوري كده بايدك الحجم المناسب اللي انت عايزاه. سهلة وبسيطة، بس النتيجة هتبقى حلوة في الاخر. هخلص انا بقى كل الكمية بالشكل دوت كده، هعملها بالمعلقة كده عشان يبقى الشكل متناسق كده معايا. لو وصلتي معايا لحد هنا بقى ما تنسيش تحطي لي لايك يا حبيبتي عشان تفرحيني. هنعمل بقى الكريمة بتاعتنا. عندي نص لتر من الحليب، معلقتين كبار من الدقيق، ومعلقتين كبار من النشا، ونص كوباية من السكر. هنحطهم كلهم على الحليب وهنقلبهم بقى على البارد، وبعد كده هرفعهم على النار. هدوبهم بس على البارد وبعد كده هرفعهم على النار. هفضل اقلب فيهم لحد ما يتقلوا، يغلوا كده معايا وتتقل، وهبتدي اطفي بقى النار بعد كده. وهي كده لسه سخنة هصبها بقى على الكيك على طول، مش هسيبها تبرد. هصب بقى كل الكمية كده ووزعها على الكيك، وهي برضو لسه دافية كده معايا. هبتدي احط عليها الكور اللي انا كنت مكوراها كده زي ما انتوا شايفين. حطهم بقى كده ووزعهم على الصينية بتاعتي كله. سهلة وبسيطة، وان شاء الله لو جربتيها تعجبك، تفرحي بيها ولادك، وممكن يساعدوكي كمان. احنا خدنا الاجازة خلاص، ممكن تخلي ولادك يدخلوا معاكي المطبخ ويعملوا معاكي الحاجات دي، هيفرحوا بيها قوي لان هي بسيطة وسهلة، ونتيجتها في الاخر هتبقى حلوة. ولو عندك بقى ضيف او حاجة تقدمها له كده هتبقى حلوة قوي بالنسبة له. زي ما انتوا شايفين بقى انا رصيت كله بالشكل دوت لحد ما اخلص اغطي كل الكمية. التزيين بقى عندك زي ما انتي حابة، ممكن ترشي كاكاو، ممكن ترشي سكر بودرة. هنا عندي كده معلقتين من النوتيلا سيحتهم كده في الميكروويف، وحطيتهم في كيس حلواني كده، وهعمل خطوط كده عليها من فوق. ممكن كراميل، ممكن تسيحي شوكولاتة وتعملي برضو بالخطوط كده. التزيين بقى اللي انتي حباه، ممكن ترشي رشة من مكسرات او جوز هند، اي حاجة بقى انتي حباها تعمليها والمتواجد عندك في البيت. بس طبعا كل ما تزيني الحاجة هتديكي شكل احسن طبعا في التقديم. بس كده، ودي كانت الكيكة بتاعتي سهلة وبسيطة، وان شاء الله تعجبكم وتنفذوها. يا رب تكون سهلة بسيطة كده بالنسبة لكم. وتعالوا كده نقطعها مع بعض بقى، وناخد حتة كده قطعة كده منها ونشوفها من الداخل عاملة ازاي، وندوقها كده مع بعض ونشوف طعمها. طبعا بقى بتسيبيها في التلاجة تسقع شوية قبل ما تقدميها. زي ما انتم شايفين كده القطعة بقى جميلة جدا ازاي. تعالوا بقى ندوقها كده مع بعض. حاجة كده جميلة جدا وجنان، وهتعجبك ان شاء الله وهتعجب ولادك. وما تنسيش بقى تحطي لي لايك واشتراك وكومنت منك كده عشان تشجعيني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.